اليوم جايين يم المصممة، راح اخيط الملابس الكردية مالتي. عندها همينة فساتين وبدلات وكل شي، بس احنا حجزنا كل شي، باقي بس نخيط الكردي للحنة. زينب الغانم، اللي تريد تجي عندها خل تجي عندها. شوفوا طبعا مثل ما تشوفون قابة عندي الحساسية. ليش تباع عليه؟ تباع عليه من احكي. اخذت حباية وان شاء الله بهاليوم لازم نصير زين لانه ورانا حفلة. شوفوا كل شيء تمام؟ كل شيء تمام. خلاص؟ ماشي. وهسه كملنا من تصميم الكردي. صارنا 3 ايام نريد ناخذ موعد، ما شاء الله ماكو شنو؟ ماكو مجال. ماكو مجال. okay، فالحمد لله اليوم صار من نصيبنا وراح تكملنا اياه بالتاريخ اللي نريده. فهسه رايحين نتوجه لابو الذهب حتى هم نكمل التخومة مالتنا اللي حجزيها. نختار بدلات. غير انت ما تسوي واحد. تعال احب من هالكيكات. انا احب من هذني، من هذني. هذا؟ اي. ها؟ ابو الرمان وينه؟ مو هنا. بعدين جيب لي 2 منه. ماكو مسدود لان صار قبل. اريد هاي. الرمان قام يوزع شو اسمه 3. شفتها انت؟ واحدة اذا انك واحدة بس خلينا نذوق قبل. هاي واحدة بس. هاي واحدة. هاي طيبة. هاي. بس ايش تسوي؟ لا ما طلع. اي مخمخ. يلا مخمخ. يلا مخمخ. انا بس. باي. هون؟ هون. يسلموا ايدك. Thank you. السلام عليكم. تحب اوزع لك سلطة؟ لا خلاص خليها، شكرا لك، تسلم. هذا شوف هذا شنو؟ ليش ما تذوقين هاي؟ هسه شنو يعني اثنين اثنين تردين اختار لك اياها؟ كلش طيبة. اختارك. تسلموا لك. ادفع ادفع. جاي نختار الورد مال العرس. يما فدوى البيسونة تشبه لونا قرباني. ورجعت هسه شوفوا شنو اشتريت او شنو اشترالي. انا ما اشتري، انا بس اخذ ويدفع. خل اطلعها دقيقة. اخذت لي هاي عجبتني. هم طبعا يستعملوا البهارات، ما ادري شنو هاي العلب مال البهارات، بس انا اخذتها على مود عطور، كريمات، هيك طبقات طبقات تطلع كلش حلوة غرفة النوم. اخذت هنا خبز اسمر عجبني. هنا شنو؟ blueberry ومانجا، مانجو. واخذت هنا هاي السشوار. طبعا عندي، تذكرون من رشرش، اعطتني وحدة هدية قبل كم سنة، لي هسه عندي اياها بس بالنرويج. فاجيت هنا ما حبيت اجيب شغلاتي، قلت هاي اصلا موجودة بالعراق، فهسه هاي اشتريتها، يعني اشترى لي اياها لهنا استعملها. هنا أنا اخذ لي دونات، احب دونات الفراولة. شوفوا شو so cute الشكل مالته. بس هسه شبعانين هالقد ما اكلنا، انتو بس شوفوا صبغ الاظافر اللي حطيتها، هسه امسحها. ايدي كلش متدمرة من شغل البيت، بس هسه بعد خلصت راح اهتم بروحي. اني اخذت النوتيلا وهو عجبه هو مو strawberry، لا، شو اسمه يا ربي، مو فراولة، نسيت. المهم يمكن raspberry، كان raspberry، يصير توت البري. فراح احطه بالثلاجة، من يجي علي باكر ناكلها سوية. وعندي هنا أنا شنو ماخذ، هاي ما عرفت شنو ماخذ الصراحة، هذولا اللي أنا عجبوني، أكيد حلويات بس ما أعرف شنو هو. أنا اختارت هذا والدونات، بس هذني ما أعرف، كنت أصور ومشغولة، فأكيد من كنت أصور اشترى. هسه أعرف أكيد بقلاوة أو شي. وهاي كان مشترياتنا لليوم، بس لأنه كنا مشغولين بالأكل وبالطلعة وهاي السوالف.